Dictionnaire top سؤال يطرح نفسه، ترى ما معنى كلمة فلوج؟ Top vestiaire. حاجة مضخمه هذه فلوج. ما عندي حتى فكرة، aucune idée. ما نعرفش ما نعرفش ما نعرفش ما نعرفش ما نعرفش، je sais pas ce que ça veut dire. هذا كما البياض، حاجة من البياض تشبه للثلج، فلو الثلج هكا. معناتها يمكن يدعي ما يعرفوش، اللي حاجة ما يعرفهاش يفتي. نتصورها تكون حاجة في الحلو فلوذج. ظهر لي نوع من خدمة ولا ما نعرفش، هكا حكاية هكا. super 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 ولا حاجة هكا معناها. حاجة باهيه ممكن. معناها حاجة سوبر، حاجة abnormal، ماهيش حاجه، ماهيش ordinaire حاجه. I have no idea. يصعب علي السؤال هذا. والله منك نسمع قول كلمة زايدة أنت فلوذج. والله نجم ساطع كل أشعة، نجم ساطع هكايا. فلوذج حبيبي هذاك يق حبيبي، توحشتو على الاخر، وينو فلوذج؟ مثلا تنجم تكون الفلوج. حاجة واو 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 واو، معناها يقول لك واحد واو. فلو فد معناها ضج من ضجة. والله ما عندي فكرة يا صديق، والله ما عندي فكرة يا صديق. واحد فلوذج ولا حاجة واحد ولا حاجة. فلوهج كما فلوذج، لولج لولج. فما فرق. ضجة عالمية، ضجة في الكياس، ضجة في الدنيا. انفراج، انفتاح. فلوج، شنو هو فلوج؟ فلوذج عاطية على عاطية هي راهي، أما فلوذج. يعطيك الصحة سليم، يعطيهم الصحة الكل على المحاولات. تويكا باش نعرفوا شنو هي معناتها كلمة فلوذج. فلوذج هو نوع من الحلوى. ايواش كيما الحلقوم معناتها. لا، هي هذه كانوا يعملوها قبل معناها في السعودية، ظهرت في السعودية الحكاية هذه، كانوا يعملوها بالماء والعسل، وتوا ولات تتكون من النشاء والماء والسكر.